أنا مدرب فريق أكاديمية التفاؤل الأستاذ ضاوي الحمراني. تعادل بطعم الخسارة، إيش رأيك في مستوى الفريق؟ والله الصراحة تعادل بطعم الخسارة، لكن الحمد لله تأهلنا بجهد الرجال وما قصروا العيال. صحيح إنه الكوتش حقنا عنده مباراة ثانية لكن ما قصرنا، أدانا المهمة وكنا قد المهمة. الحمد لله على كل حال تأهلنا. كيف ترى بطولة برشلونة وكيف ترى التنظيم البطولة واللجنة؟ والله بطولة ممتازة ونحاول إن شاء الله نوصل قدام إن شاء الله ونحقق البطولة إن شاء الله. شكرا. يعطيك العافية. معانا لاعب فريق أكاديمية التفاؤل، تعادل بطعم الخسارة، إيش رأيك بمستوى فريقك؟ والله الحمد لله تعادلنا بطعم الفوز والله هذا، لأنه الصراحة فريق ناقص ومدرب مو موجود. الحمد لله تأهل والفوز الحمد لله. كيف برشلونة وكيف ترى التنظيم البطولة واللجنة والمنظمة؟ لا والله إن شاء الله ما شاء الله تنظيم كويس وبطولة كويسة، إن شاء الله نحققها إن شاء الله. شكرا لك. معانا لاعب سابق في فريق برشلونة، كيف تشوف بطولة برشلونة الرابعة؟ أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم. ثاني حاجة صراحة هذه بطولة سلسلة لبطولات سابقة، واعتبر هذه بطولة هي الأنجح، لأنه إحنا بدينا في البطولة الثانية. أنا كنت من المنظمين صراحة، كنت شغال مع العيال. بطولات صراحة جبارة، بدينا من الصفر وأنا هذه بطولة رابعة، وزي ما أنت شايف إعلانات، ففي تطور إن شاء الله من أحسن لأحسن إن شاء الله. طيب فين تتمنى توصل في البطولة، يعني فين تبغى توصل؟ والله أتمنى أن توصل لأفضل بطولة في جدة. ليش لا؟ العيال يقدروا، في إمكانيات، في الشباب صراحة ما يقصروا. إن شاء الله نوصل إن شاء الله أفضل بطولة في المملكة بإذن الله. شكرا لك. يعطيك العافية. بطولة برشلونة الرابعة معانا الأخ عتنان مرجان، مدرب قدير أصلا. الله يعطيك العافية يا هشام، ما تقصر. كنتوا فايزين، تغيرت المباراة، هل هي غلطة تغييرات أو تراخي من الشباب ولا إيش الموضوع؟ والله الشباب ما قصروا، اللهم توفيق من رب العالمين. الله ما كتب، والنتيجة إن شاء الله تتحسن مع الأيام. باقي مباراة إن شاء الله، والعيال قدها إن شاء الله ما يقصروا ويجيبوها بإذن الله. يعني علقت مصيرك في المباراة الأخيرة، هل المجهز لها صح؟ هل مستعد لها صح ولا إيش الوضع حيكون؟ والله إن شاء الله بنستعد أتم الاستعداد، بس العيال إن شاء الله المباراة هذه كان عندهم شوية تراخي، بس المباراة الجاية بإذن الله هي مباراة حسم، والعيال قدها مو أول مرة، هم قولوا فعل إن شاء الله يعدوا المباراة بإذن الله الواحد الأحد. ممكن نقول رمضان وضغط الدواري، البيك، اليزن وبطولة برشلونة أثر على العيال يعني ولا إيش؟ لا هو مو مسألة تأثير، بس إنه كل دوري بظروفه، وإن شاء الله يعني من كثر الضغط حق المباريات شيء طبيعي إنه المستوى ينزل كل مباراة، بس إن شاء الله مع التمارين الموضوع يتحسن بإذن الله. يعني ما أنت زعلان؟ لا والله ماني زعلان، بالعكس أنا مبسوط، لأنه العيال إن شاء الله أنا شايف في عيونهم إنهم حابين يقدموا الأفضل والأفضل، بس يبغى لهم شوية مساعدة وتحسن إن شاء الله في التمارين وحيقدموا الأفضل. طيب ورينا ابتسامة انك ما انت زعلان. طيب لا والله ماني زعلان، ايش تبغاني اقول اكثر؟ الله يعافيك. من بطولة برشلونة النسخة الرابعة نلاقي حارس فريق صقر الجزيرة. صقر الجزيرة، اسمك؟ زياد برناوي. قبل لا اسال كل شيء اقول لك هذه هدية مقدمة من الوها. طيب ايش وجهة نظرك في المباراة محزومين 2-0 ردت بلنتي؟ نعوض قدام ان شاء الله. لا بس بالنسبة لك هل الخلل كان في الدفاع او الخلل كان او الخطة اللي خشب بها المدرب ما مشيت معاكم؟ لا مو خطة المدرب، بس كلنا لعبنا كورة صح وربنا ما وفقنا. الحمد لله. الله يوفقك، ترى حارس مبدع انت. حبيبي انا والله محتاج. عليك يلا. حبيبي. من بطولة برشلونة الرابعة معانا نجم ولاعب فريق نجوم الحرازات ومسجل الهدف الرائع الاستاذ علي الشهري. حياك الله علي. الله يسلمك. جبت هدف جدا رائع. الله يسعدك. والله هدف جدا رائع، لو في عاده كان جبنا لك الاعاده. حبيب قلبي. الله يحفظك. مشكور. المباراة الأولى ما كنت بنفس المستوى هذا، المباراة الثانية تغيرت، هل تغير في شيء في الأداء وتغير شيء في الخطة التكتيكية وأي شيء؟ كان موجود عندي إصابة، الحمد لله العلاج الطبي عندي اشتغل عليها والحمد لله لقيت فائدتها في الملعب ونحمد ربنا على ذلك. ايش طموحكم انتم بالنسبة للبطولة هذه؟ أكيد أي فريق نزل هذا الدوري أكيد يبغى دوري، يبغى الكاس، يبغى يشيل حقه، يبغى يثبت نفسه بين الناس. يعني هل بتوعدونا بمستويات أفضل من كذا بالقادم الأيام؟ إن شاء الله. إن شاء الله قدام.
الله يحفظك حبيبي. وهذه هديه مقدمه من الوها. اللجنه الاعلاميه لبطوله برشلونه الرابعه نستضيف الان مدرب فريق نجوم الحرازات الاستاذ. مرحبا، حياك الله. عبد العزيز السعدي، حياك الله. حياك الله استاذ عبد العزيز. الله يبقيك ويرفع قدرك ان شاء الله. بالنسبه أنا بتكلم عن المباراه السابقه، ما كنت بنفس الاداء بنفس الروح الموجوده في المباراه اليوم، ايش تغير بالنسبه لك؟ والله بالنسبه للمباراه السابقه الاداء ولا الموجود والاصرار والعزيمه موجوده ومباراة اليوم صراحة كان في نقص 4-3 أشخاص أثروا شوي على الفريق، ولكن 11 لاعب قدموا المسؤولية وسووا الواجب. يعني صراحة وأقول هارد لك لصقور الجزيرة ويعطيهم ألف عافية، ولا سيما مدربهم الكوتش القدير يعطيه ألف عافية. بالنسبة لفريقي ما قصروا، أدوا انضباطية، استحواذ، أداء، انضباطية في الخانات، مستوى وأداء ونتيجة يشكرون عليه، والقادم أفضل إن شاء الله بإذن الله. هل تتوقع أنه بالكم طويل في البطولة حتوصلوا لقدام كثير؟ بإذن الله. أي فريق من حواري جدة يشارك في أي بطولة ما يبغى يشارك إلا ياخذ اللقب والبطولة، فأنا من ضمن الفرق المشاركة. بس ما أبغى عذار تقول لي والله نقص والله يعني جهز فريقك، لازم أنت جاهز للبطولة. كل مباراة يا أخي العزيز لها ظروفها، ونجوم الحرازات قادمون بقوة بالإصرار وبالعزيمة لبطولة برشلونة بإذن الله. نجوم الحرازات الله يوفقك وفالكم الفوز إن شاء الله. فالك التوفيق إن شاء الله. الله يسعدك. اللجنة الإعلامية بطولة برشلونة الرابعة معانا صاحب الهدف الرائع الأستاذ. والله بشير الحمد لله. معك هارون بشير. معلش المباراة كان فيها شد وجذب وكانت قريبة منكم، بس الحمد لله الله ما وفق، لكن انت قدمت هدف من افضل اهداف البطولة ومستواكم اليوم يختلف عن مستوى المباراة اللي فاتت، ايش السبب يعني؟ كلنا تكاتفنا اول شيء الحمد لله، وهذا موجود العيال يعطيهم العافية حبة حبة ان شاء الله. القادم اجمل. بالنسبة لكم باقي لكم اخر مباراة، هي على قولهم المفتاح فيها، مفتاح التأهل فيها. هل بتوعدون ان حيكون مستوى نفس المستوى هذا واكثر؟ وان شاء الله احسن كمان ان شاء الله. ما نطلع من المجموعة دي نحن متأهلين باذن الله. باذن الله. احنا نبغاك تعذرونا في المباراة اللي اصلا المباراة اللي فاتت ما كان في اي شيء في تغطية لكم، لانه اللجنة الإعلامية كانت شوية مشغولة. نرجو تقبلوا مننا العذر، وان شاء الله باذن الله كل المباريات لكم متابعينكم ان شاء الله. لا ما بياض الله وجهكم، ما صار شيء. يعطيكم العافية على البطولة الرائعة. الله يعافيك. وهذه هدية مقدمة من شركة الوها. يعطيكم العافية. شكرا شركة الوها. يلا سلام. اللجنة الفنية بطولة برشلونة الرابعة معانا حارس العرين الأستاذ كيتا أبو بكر موسى الملقب بكيتا. يعطيك العافية أبو بكر. الله يعافيك. اليوم بدعت جدا، أسأل الله أن يحفظك. آمين إن شاء الله. إيش المشكلة؟ أنت آخر واحد في خط بالنسبة لفريقك، شايف كل شيء، إيش المشكلة اللي شايفها أنت؟ والله ما في أي مشكلة، أخطاء وتتعوض إن شاء الله. إن شاء الله الجاي أحسن. من جد نقطة وأنتم كنتوا قريبين من 3 نقاط بتزعل، بس هل توعد أن المباراة الأخيرة تكون مباراة رجولية تأخذوا فيها 3 نقاط وتتأهلوا فيها؟ إن شاء الله نتأهل فيها بإذن الله. الله يوفقك. وهذه هدية مقدمة من شركة الوها للمستوى الرائع. اللجنة الفنية من بطولة برشلونة الرابعة نستضيف الإداري فريق الأمجاد الأستاذ أبو يعقوب. حياك الله أبو يعقوب. أبو يعقوب حاف يعني ما في فلان وفلان. أبو يعقوب حاف؟ إيه. إيش بك زعلان طيب؟ والله مرة ما زعلان. متأكد 100%. بضحك لنا شوية. ما ابتسم خلاص. الله يخليك حبيبي. ايش رايك في المباراه وانت جالس برا تتفرج فيها، اداء العيال، مستوياتهم؟ والله شوف، مع اني جيت في الاخير بس المباراه كانت كويسه، بس ما في هجمات، ضيعوا هجمات كثير، ما في حظ يضيعوا عند الباب، لكن الحمد لله على كل حال. الحين بالنسبه لكم نقطه يتيمه، اول مباراه 3 نقاط، الحين عندكم 4 نقاط، هل هي حتكون نهايه المطاف انكم تخشوا على احسن ثوالث ولا انتم طامحين انكم تكونوا اول المجموعه؟ لا باذن الله ان شاء الله حنخش على اول ان شاء الله، طامحين 3 نقاط الجايه كمان باذن الله. الله يوفقك. امين حبيبي. اللجنه الفنيه بطوله برشلونه الرابعه نستضيف لاعب وصاحب هدف التعادل في فريق الامجاد الاستاذ منذر الجحدلي. حياك الله استاذ منذر. الله يحييك حبيبي. ايش رايك في المباراه وانت داخل الملعب؟ حماس العيال هي اخذت فيها شد وجذب وكذا، في النهايه جت بالتعادل، هل انت راضي على المستوى اللي قدمه؟ اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، هي مباراه حلوه، طبعا في لاعب او لاعبين او 3 لعبوا مباراتين في نفس اليوم، فانت عارف مجهود وضغط على العيال، عرفت؟ الحمد لله تعادل احسن من لا شيء. لاعب ولاعبين، يعني انت تلوم الجهاز الفني فيها؟ لا ما لوم الجهاز الفني، ما لوم الجهاز الفني. انت عارف انه رمضان وضغط مباريات، لازم تلعب في اليوم 2 3 مباريات على حسب الضغط اللي عندكم،
بس هل تتنبأ ان المباريات القادمه حتكون افضل؟ لانه الحين حاليا انتم 4 نقاط، 4 نقاط لسه حتكون في احسن توالت وفي فيها موضوع. كل فريق يطمح انه يكون الاول. هل انتم المباراه الاخيره حتكون باداء اعلى وكنتوا جاهزين لها ان شاء الله؟ اكيد ان شاء الله جاهزين لكل اي مباراه، احنا نضرب لها حساب، اي مباراه لازم نضرب لها حساب. ثاني شيء ابو مريم ما شاء الله تبارك الله تعب علينا في اللياقه وكل حاجه. كلنا جاهزين ان شاء الله باذن الله. وهذا هديه مقدمه من شركه الوها. يعطيكم العافيه. الله يعافيك. اللجنه الفنيه بطوله برشلونه نستضيف المشاغب المهاجم. ايش تبغى اقول لك يعني؟ اول شيء يعطيك العافيه. الله يعافيك حبيبي. والله قدمت مستوى في المباراه الاولى وفي بطوله اليزن برضه قدمت مستوى، بس ايش المشكله عندك انت من نظام التضييع عندك؟ والله اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، هذا كله توفيق من ربنا، وان شاء الله نعوض في المباراه الجايه باذن الله. عندكم مباراه مره حاسمه الحين الدور الثاني، مباراه تضيع منك خلاص حتخش في حسابات، وانت على قولهم انت اللاعب رقم 10، يعني انت الهداف، انت رجل المباراه حتكون. ايش المطلوب منك؟ ايش اللي تطلب من العيال يساعدوك فيه عشان توصل؟ لا كذا انا لاعب بين 10 لعيبه، وانا مو الافضل، بالعكس كله باذن الله بعد وجود العيال ان شاء الله نوصل نحقق باذن الله. هو التوفيق من عند رب العباد وهذا شيء معروف، بس انا بتمنى ايش الشيء اللي بتوعده انت للمتابعين وللناس اللي يعرفوك؟ ايش اللي بتوعده المباريات القادمه؟ تعرف مستوى في رمضان لازم يكون مستوى عالي، فنيات تكون عاليه، وانت كونك كهداف تطمح انك تجيب اهداف كثير اصلا. باذن الله. انت عارف ان المباراه الثالثه نحن داخلين على فرصتين بين تعادل وفوز، وهذه اغلب الفرق يوم تخرج بين تعادل وفوز تخرج بهزيمه. بس ان شاء الله نجي المباراه الثالثه ونوريهم انه فريق برشلونه يقدر يوصل للنهايه ان شاء الله. انا بالنسبه لي اتوقع هاتريك، هل بتساعدني الشيء؟ ما اعلم غيب، لكن بس اتوقع هاتريك من عندك، يعني على قولهم هذا الانفجار اللي حيحصل. والله هذا مكتوب عند رب العالمين. امين. الله يوفقك. امين يا رب الجميع.